السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الاخوان غادي نشوفوا كيفاش نشارجيو un programme l'automate ديالنا. غادي تقولوا لي اشنا هي l'utilité ديال انه un automate programmée ونجي انا نهز من ال programme اللي فيها. الاكثرية ديال الناس اللي خدامين في les automates خدامين الاكثرية في la maintenance، يعني la maintenance ديال les automates. La maintenance ديال les automates، les automates S 300 400 بكثرة ما تيتعاود فيهم programme، اي automate اي حاجة programmable بكثرة ما كيتعاود فيها ال programme بعض المرات كيخسر فيها ال programme اللي فيها. غادي نشوفوا ان شاء الله ال procédure ديال ال diagnostic ديال les automates S 300 400 باش نعرفوا اشنو اللي خسر فيها، واش ال programme ولا شي module ولا CPU ولا l'alimentation ولا المهم كاع دوك les défauts غادي نشوفوهم ان شاء الله كيفاش نعرفوهم، كيفاش نعرفوا اشنو اللي خاسر باش نديروا la maintenance ديالنا. كاينه ال procédure ديال ال diagnostic، كي غادي ندير فيديو ان شاء الله. دابا قلت لكم بكثرة ما تيتعاود فيها ال programme كيخسر، بعض المرات كيخسر فيها ال programme اللي فيها. حنا شنو كنديروا؟ ملي يلاه كتجي l'automate مصايبه، l'armoire مصايبه كمثال، مصايبه الشركة فلانيه جات انستالات عندنا حنا في l'usine، اشنو تنديروا؟ كناخذوا منها ال programme اللي فيها الاصلي، كناخذوا منها un programme اللي فيها. Une fois كناخذوا ال programme اللي فيها كنخبيو عندنا في ال PC ديالنا حتى النهار اللي كتخسر l'automate ديالنا، كيخسر فيها programme، كنكونوا ديك الساعة عندنا هذا ال programme الاصلي عندنا في ال PC مسوفغاردينو، كنمشيو ديك الساعة كنديروا غير la procédure ديال charger عادي، كنمسحوا ال programme اللي فيها وكنشارجيو ال programme جديد وحنا خدامين impeccable. الا كان هذا مشكل في ال programme، الا كان مشكل في les modules راه كنكومونديو module كيجينا كنركبوه صافي. هذا هو ال maintenance ديال les automates، راه هي راه c'est facile، les automates راه ساهلين. دابا بغينا نشارجيو كما قلت لكم un programme من une automate، اشنو هي la procédure اللي غنديرو؟ غادي نشوفو فيديو، راه لقيت واحد السيد دايرو في يوتيوب، يمكن ماشي في يوتيوب ما عقلتش فين شفتو، وراه زيت الفيديو باش نوريكم كيفاش ال procédure اللي réelle، يعني راه غتغيب لكم راه في l'usine و automate و l'armoire حنا غادي نتبعو دابا la procédure. La procédure غنكريو un nouveau projet بحال هكا، السمية كمثال غنديرو l'unité 1 ال service 4 l'automate 5 كمثال. غادي نديرو OK، كريينا ال projet، كريينا nouveau projet. كما كتشوفوا هو nouveau projet تكريا لينا، وكما قلت لكم ما كاينش شي automate S 300 400 ما فيهاش réseau MPI، ها هو عطيني un réseau MPI. دابا غادي نشوفوا كيفاش كما قلت لكم نشارجيو. غادي نمشيو اول حاجة كما قلت لكم اللي فايت وصيت عليها في les vidéos اللي قبل، ال paramétrage ديال l'interface PC PG غادي نريغلها على ال PC MPI adapteur، ما مريغلها دابا بلا ما نبدا نعاود. PC MPI adapteur. غادي نمشيو من موراها لل système cible، هادي غادي نمشيو ل charger station dans le PC dans le PG، يعني غادي نجر ال programme من station لل PG ديالي، ال PG ولا ال PC. غادي ندير OK، غادي ندير لي afficher باش يافيشي لي ال CPU اللي عندي. غادي نلقى ال CPU ديالي، هادي راه غير simulation، غادي ندير ال CPU ديالي غنبرك OK، وغيبدا يتشارجا ليا ال programme ديالي من station لهنا. كما كتشوفوا هنايا ما فيه حتى station، ولكن عا بلاتي تشارجا وغادي يبان لكم station كذا، وغنديروا une comparaison بين ال programme القديم اللي كان وال programme اللي شارجينا من l'automate ديالنا. ها هو تشارجا لينا ال programme، غادي نشوفوه هنايا، ها هو ما بقاش غير projet خاوي، ولا فيه station SIMATIC و un réseau Ethernet وزيادة على ال réseau MPI اللي كان. غادي نديرو غنحلو ال CPU ديالنا 316 313 C، غادي نشوفو les blocs. Les blocs عندي l'OB 1 l'FB 1 l'FB 2 هادو l'FC وكذا. Tant que غير simulation ما مكملناش ال programme، غادي نشوفو ال programme القديم. ها هو ال programme القديم ديالنا، ما تشوفوش ليا هاد les pupitres هادو راه غير ديال ال software، هادو غير ديال ال logiciel. حنا اللي كيهمنا هو station ديالنا. ها هو station 313 C، les programmes، les sources. كمثال ال source عندي هنايا خاصني ندير en ligne، ما عنديش. Les blocs هما les blocs l'OB 1، l'FB 1، l'FB 2، l'FC، DB 1، DB 2، DB 5، هما غادي تلقاوهم هنايا: l'OB 1، l'FB 1، l'FB 2، l'FC 72، DB 1، DB 2، DB 5. هاد l'FC ما تشارجاش لينا حيت قلت لكم غير tant que simulation مازال. هذا غادي نشوفوا la procédure دابا réelle ديال هذا. حاجة اخرى اللي نسيت ما قلتش، غنتشارجي ال programme ديالك. ملي شارجيتيه غادي تمشي لهنايا، غادي دير archive باش يبقى عندك. فهذا كمثال هو ال projet ديالك، دير لي OK، ها les archives اللي عندي، باش يبقى عندك enregistré tant que dossier. دير OK de non، دير OK وتخليه يتشارج. هو تارشيفا، يعني ولا في les archives، يعني ولا tant que dossier، غنهزو وقت ما بغيت في USB، في carte mémoire، كيما بغيت نهزو غادي نهزو ديك الساعه. ال programme ديالي كاين. دابا غادي نشوفوا la procédure réelle في usine كما قلت لكم. هانتوما غادي يهز ال couvercle ديال l'automate ديالنا، هي l'automate اللي عندنا 7300. غادي يهز هاد ال couvercle. عندنا deux réseaux، عندنا réseau DP ها هو، وهذا اللي مكلف بال communication Profibus، وعندنا liaison MPI، وهذا هو اللي باش غنبروغراميو. غادي يدخل l'adapteur ديالو، الكابل ديال l'adapteur في ال port MPI في l'automate ديالنا. ها هي شعلات البوله ديال MPI، ما كانش مشعوله قبيله، بلا راه ال connexion MPI مقاده، power موجود و l'USB كاينه. دابا غادي يدوز ال partie ديال ال PC، غادي يحل ال SIMATIC Manager ديالو STEP 7. مكريي des projets قدام، غادي يحيد داكشي ما عنده ما يدير بهم دابا. غادي يمشي اول حاجة غادي يشوف، غادي يدير set PCPG اللي كنوصيكم عليها دائما، ها هي باش يكونفيغوري l'adapteur اللي عنده. هما les adapteurs اللي كيما كيشوفوا في ال logiciel اللي عندنا: PC adapteur auto، PC adapteur MPI. هو غيخليها اوتوماتيك حيت هو كل مرة باش خدام. نتوما اللي عنده des adapteurs اخرين يخليها اوتوماتيك، اللي عنده غير l'MPI يديرها MPI ويخليها par défaut دائما تبقى. Créer un nouveau projet. كما كتشوفوا هما السميات ديال les projets القدام ديالو. كما كتشوفوا هادو اسماء professionnels، هادو اسماء professionnels بحال هكا كيكونوا السميات في الشركه. هو شفتوا السمية جديده. Créer le nouveau projet. Station، ها هو nouveau projet خاوي ما فيه والو. غادي يمشي ل PLC اللي عندنا حنا système cible، وغادي يمشي ل upload station to PG. Upload station to PG هو اللي قلنا l'option ديال هذا. طلعت لي هاد ال fenêtre، غادي يدير view afficher اللي عندنا حنايا afficher، يبرك على view، غطلع لي l'automate اللي عنده، l'automate اللي مكونيكتي معاه دابا. حنا قبيلة كنا غير en tant que simulation، هو دابا غادي يكون عنده. ها هي طلعت لي CPU 315. ملي غيمشي غادي يقلب دابا l'automate ديالو واش نيت CPU 315، هي هذيك CPU 315. غادي يدير OK، غادي يسيليكسيونيها ويدير OK، وغيتسنى ال système ديك الساعة ياخد ال programme من ال PC البي من l'automate ديالو ويحطو عنده في ال PC ديالو. ها هو كيشارجي. ال programme ديالو كيشارجي. كيشارجي station ديالو. ملي غيسالي ال chargement ديالو غادي تشوفوا programme ديال l'automate ديالو كامل محطوط، projet ديالو بوحدو عنده في PC ديالو غيسوفغارديه. وقت ما طرا شي مشكل في ال programme هانتوما كما كتشوفوا des réseaux Profibus، des réseaux MPI اخرين ماشي غير MPI واحد. ها هو ال CPU ديالو 315 جوج DP هي اللي عنده، programme اللي عنده هذا و les connexions. غادي يمشي ل blocs. هانتوما كما كتشوفوا les blocs راه ما ساهلاش تشارجي un programme من l'automate ديالك، راه كما كتشوفوا كاملين كاين اللي مبروغرامي بال liste، كاين اللي مبروغرامي بال FBD، يعني ماشي هذا. غادي يدير ارشيف باش يخلي عنده. غاي ارشيفي هذاك ديالو، غاي ياخذ ال dossier ديالو فين غادي يبغي يسوفغارديه، كمثال يديرو في بيرو ولا يديرو في un dossier les professionnels. هو كيعطي السمية. غادي يدير save enregistrer، غيخليه par le nom. يتارشيفا، هو كيتارشيفا. حيت programme طويل داكشي علاش تعطل ليه، هو programme طويل بزاف، حنا راه جوج ديال les blocs. ها هو سالا ال programme ديالو وغيخزنو عنده في PC ديالو. وقت ما كان شي مشكل قلنا في programmation غادي يفك المشكل، غادي يفك المشكل ديال l'automate اللي عنده ديال ال programmation. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا la procédure ديال ال diagnostic، كيفاش نعرفوا les erreurs، كيفاش نديروا ال diagnostic ديال les automates S 300 400 ديالنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.